Salam alaikum. في هذه la vidéo هذه غادي نهضروا أكثر على le processus de recrutement. يعني ملي كنقول processus de recrutement, l'ensemble des étapes que doit parcourir une entreprise pour choisir un ou plusieurs candidats. جميع المراحل اللي غتاخذ l'entreprise باش تعزل واحد أو بزاف لي candidats, ça dépend من البزوان de l'entreprise. أول étape كيما قلت لكم ملي كنبغيو اناليزيو أي حاجة, on commence par la définition ديال لي بوزوان ديالنا, نشوفوا شنو هو خاصنا بوزوان اون ريكروتمون. à ce niveau là نقدروا نسميوها phase d'étude, كنديروا ce qu'on appelle une définition du poste. كيفاش définition des postes؟ يعني كناناليزيو لو travail effectué. je sais pas, مثلا l'entreprise كتقلب على واحد responsable commercial, لي طاش ديالو خاصنا نكبروا لي فون ديالنا, خاصنا ناتاكيو المارشي فلاني, غيكون السوبرفيزور ديالو هو واحد دايريكتور اكس. صافقين, يعني كنديروا اون ديفينيسيون دي بوست كتسمى ديسكريبسيون دي بوست, وكتدخل سكون ابل لا ديفينيسيون ديال لا فيش دو بوست. سي بون, واخا حنا درنا واحد ديفينيسيون دي بوست, دابا خاصنا نديرو une définition du profil du poste. كيفاش définition du profil du poste؟ يعني غنشوفوا داك السيد اللي غادي يخدم او ديك السيده شنو خصو يكون عنده. مثلا خاصو يكون عنده واحد 5 ans d'expérience, تكون عنده compétence في واحد المجال معين, يكون كي ميتريزي لونجلي فرونسي اسبانيول, عنده واحد باك بلس 5. يعني on fait vraiment une définition du profil du poste. هنا عطيت ان اكزومبل باش يكون عندكم فيزيون plus concrète. هنا مثلا واحد البوست ديال اسيستون دو ديريكسيون, ستاتيو ديالو نقدروا نقولوا كادر, يعني نعطيو واحد ستاتيو دو كادر. شكون يكون السوبيريور ديالو؟ هو ديريكتور اكس كيما قلت. لي ميسيون اللي عنده مثلا جيستيون ادمينستراتيف, سكرتاريا, سويفي دو بيرسونيل, سويفي دو لا كونطابيليتي. سي بون, هادو هما لي طاش ديالو. ودابا كنشوفوا البروفيل روكي, شنو خصو يكون عنده؟ مثلا اكسبيريون دو 5 ans, عنده فورماسيون في الكوميرس, ادمينستراسيون, في السكرتاريا كذلك, كي ميتريزي مثلا لوتي انفورماتيك اكسل, مثلا سيج اكسيتيرا اكسيتيرا. سي بون, هادي هي المعنى ديال ليتاب ديال فاس ديتود, يعني كنديفينيو لي بوزوان ديال لونتربريز. موراها بطبيعه الحال كتجي واحد ليتاب لي اوتوماتيكمون درنا لي بوزوان ديالنا. شنو غنجي موراها؟ غنجيو نقلبوا على لي كونديدا, كتسمى فاز دو بروسبكسيون او ريشيرش دو كونديدا. هاد الفاز دو بروسبكسيون او ريشيرش دو كونديدا, لونتربريز كتحط فيها فلوس الا كانت غتقلب مثلا كونديدا على الاكستيريور, يعني كدير دي زانونس, كدير تقلب مع الكابين دو ريكروتمون. بحال في المغرب مثلا عندنا اون اجونس ديال لانابيك اللي كتعاون الشركات في الريكروتمون ديال البيرسونيل, كتعاونهم في الفورماسيون اكسيتيرا اكسيتيرا. بعض المرات كنلقاو واحد النوع ديال الشركات, سيرتو الشركات الكبار, كيسينيو دي بارتناريا مع المدارس ومع لي غران زيكول باش يبينيفيسيو من لي ستوديون اللي عندهم, بحال مثلا المدارس اللي كيخرجوا لي انجينيور. متفقين؟ هذه كتسمى فاز دو بروسبكسيون. بطبيعه الحال درنا ريشيرش دو كونديدا, دابا غنمشيو للفاز اللي مهمه حتى هي سيليكسيون, فاز دو سيليكسيون دو كونديدا. مثلا باغينا دو ريسبونسابل معنا في الديبارتمون ديال الكوميرس, غندوزو لي زونتروتيان بزاف الناس, غنديرو تري دي كونديداتور, نشوفوا لي اتيستاسيون دو ترافاي اللي عندهم, نشوفوا مزيان السي في اللي عندهم, ليتر دو موتيفاسيون واش داروا فيها شي اخطاء. يعني كنعنيو بسيليكسيون دي ميثود دو شوا دي كونديدا. متفقين؟ هنا l'entreprise, ناخذ واحد بارونتيز نقول هنا l'entreprise parfois il peut recourir à recrutement plutôt interne. كيفاش recrutement interne؟ يعني au lieu ما نشوف انا المارشي الترافاي, غنشوف غير العمال اللي عندي الشركه. هاد الطريقه هذه مزيانه, كتجي عن طريق البروموسيون, كتجي الموبيليتي انترن, وعندها دي زافونتاج دي زانكونفينيون. افونتاج موان كوتو, ما غنضيعش فلوس لي زانونس, ما غنشوف لي كابيني دو recrutement. موين دو موتيفاسيون دو بيرسونيل, يعني مزيانه باش نموتيفيو البيرسونيل. واحد الحاجه مهمه بزاف, يعني ما كنلقاوش مشاكل في الانتيغراسيون ديال داك السيد, باسكو راه هو كيعرف ديجا الشركه. يعني ما غيطلع واحد البوست فلاني, ماشي غنبقاو نشرحوا ليه شكون اللي خدام والكولتور ديال لونتربريز, راه الكوني ديجا, راه يسي ادابتي ديجا لهذيك الكولتور ديال لونتربريز. يعني ما غنضيعوش بزاف الوقت في لا فاز دانتيغراسيون.
ولكن شنو هما الليميت ديالها؟ بارفوا ملي كتاخد دي كونديدا من عندك وسط شركه، تكون كومبيتونس ماشي ديك الشركه تقلب عليها، يعني ما كاينش دو نوفيل كومبيتونس. وبعض بارفوا بعض الشركات كياخذوا واحد السيد تري اجي، يعني يقرب يسالي الكارير ديالو، يعني بالنسبه لونتربريز ماشي ان فري انفستيسمون. سي بون. كاين ريكروتمون اكسترن، يعني اكسترن على النيفو لا غادي نشوف على برا، غادي نقلب على ناس في المارشي ترافاي. هاد السيستيم عنده تا هو دي زافونتاج. شنو هو لافونتاج المهم؟ هو انني نقدر نجيب ناس تري كومبيتون، غنجيب دي جون اللي يكونوا عارفين ليفوليسيون دو مارشي ترافاي، الميتريز لوتي انفورماتيك. ولكن ليميت و لي زانكونفينيون سو كو لو كو كيكون الفي بزاف، باسكو باش تلقى كونديدا راه كيما قلت لكم في الاول دي زانونس، كابيني دو ريكروتمون، لي زونتروتيان، فلوس بزاف، الوراق تضيع، التليفونات اكسيتيرا. دونك بزاف ديال لي شارج. سي بون. واخا مورا هادشي كتجي ليتاب ديال الفيناليزاسيون دو ريكروتمون، او تو سامبلومون لا فاز دانتيغراسيون. يعني داك السيد اللي تقبل صافي دابا خصنا نجيو ندخلو الشركه، ناخدو من عنده الاوراق الاداريه، البابي ادمنستراتيف، يعني نكملو ديك لي فورماليتي ادمنستراتيف ديالنا، نديرو لاكوي، نشرحوا ليه الكولتور ديال لونتربريز، يعني اون غرو l'intégration au sein de l'entreprise. C'est bon. هادشي اللي غادي نشوفو في le recrutement. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la partager avec vos amis.